معناتها اصحابه، فوزي صغير، مش صحاب، معناتها اولاد ال secteur كلهم، لطفي الرويسي، فوزي الرويسي. مشيت test، ما سالش ربي، مشيت للترجي على روحي. يعني ما قبلوكش في النادي الافريقي؟ في وقتها دخلت درج وروح، لعبت joueur، ما عرفتش ليه joueur، لعبت عامين joueur. على فكرة joueur كبير. joueur كبير. شنو كنت تلعب joueur؟ قبل فما joueur arrière droit، pivot، المفيد تلعب هكا، اجري برك. صح على contrat راهو. معنا في السكس يعرف يلعب. اجري برك. كيفاش بدلت حارس مرمى؟ لا، وقتها ما سهلش ربي، معناها قلت لك même pas عملت درج وكل شيء، روحت للدار. معايا صاحبي يذكر بالخير، اسامة كيلاني، يلعب في الترجي، ولد خالتي رمزي الساحلي يلعب في الترجي، ال génération تاعي هما قبلي عام. قالوا لي شنو رايك تمشي معنا؟ مشيت تستي روح. تستيت gardien معناها؟ تستيت joueur، لعبت joueur من الاول، ومن بعد حكم الظروف حكمت. كما يقول، كيفاش الحكاية نتاع بدلت من ملاعبي الحارس مرمى؟ الحكاية يذكروا بالخير فرجاني درويش، باش نلعبوا في match amical. قبل نحن صغار يهزونا حي تحرير الطيران باش نلعبوا ماتش، ما جا حتى جول. بالزهر. بالزهر ما جا حتى جول. شكون باش جا؟ شديت انا، قلت نشد، بل ما عندناش تكنيك وتشد، اما تمرميت. ركب لي فرجاني، قال لي تولي جول. سي فرجاني يهديك، جاي غراني جواندوات ولا جواندوات، يدي قدك وهي هكا وكلوتو، عرفت كل هي جول. اقسم بالله من وقتها تو كي نغزر له سي فرجاني يقول له خويا برا يرحم والديك. اما ولات في l'ADN في ال famille. حكينا على حمزة خاطر ظهر لي عاش شوية في جلباب وكنت تظلم، معناها غطى عليه معز، تحب ولا تكره. والله شفت ساعات حتى كي نشوفه نقول له خويا سامحني. خاطر هو بعد قصرين وباجة ظهر لي لعب. تو وتوفر وتو معناتها ساعات راهو joueur يكور على خوه، راهو على خاطر خوه يلعب وما تفرجوش فيهم période اللي شاديها، على خاطر خوه، على خاطر خوه. قلت له خويا ما تعاودش الترجي. صح انت بعدين. برا خويا تشوف مستقبل. نحكيو للمستمعين يعني باش يفهموا، نحكيو على حمزة بن شريفيه خو معز بن شريفيه. باهي، شكون الحارس اللي وانت صغير ملي وليت حارس مرمى يعني القدوة نتاعك، سواء حارس تونسي سواء حارس؟